حرب عالمية ثالثة، حرب نووية عالمية، دول كبرى ستنهار والكوكب سيتغير شكله للأبد. أقوال تتردد كثيرا في الآونة الأخيرة، خوفا أو رعبا أو لأهداف غير معلومة. دول محددة تتحكم في مصير العالم، تطلق الحروب وتنهي أخرى وتحرك أساطيلها أينما أرادت. هذا الكوكب يحتاج لكبير يحكمه، ولا بد أن يكون قادرا على التحكم بكل التفاصيل، سياسيا، عسكريا، واقتصاديا. في العام 2019 قامت جامعة بنسلفانيا الأمريكية وبالتعاون مع إحدى المجلات المحلية استطلعت رأي 20,000 شخص حول رأيهم ب80 دولة حول العالم، ومع التحليل والتدقيق لديها أصدرت قائمة بأقوى دول العالم. الثلاثة الأوائل لم يتغيروا كما العادة، فقد جاءت في المرتبة الأولى الولايات المتحدة، وفي المرتبة الثانية روسيا، وتبعتها الصين في المرتبة الثالثة. لكن تصنيف العشرة الأوائل ضم أيضا اليابان والسعودية. ذلك التصنيف استند حينها على التأثيرات السياسية والاقتصادية، إلا أن عوامل أخرى تحكم قوة ونفوذ الدول، وحينها يمكننا الحديث عن الدول العظمى. الدولة العظمى مصطلح تردد كثيرا في السنوات الأخيرة، واحتار العالم في تصنيف الدول العظمى بشكل عام، لكنه لطالما أشار إلى الدولة التي تفوق غيرها قوة من الدول، ليقتصر التقييم بذلك على القوة العسكرية فقط. لكن في السابق كان هناك مواصفات عدة لتصنف الدولة على أنها عظمى. تأتي في المرتبة الأولى القوة العسكرية، إذ يجب أن تكون الدولة مرعبة لبقية الدول وقادرة على فرض تدخلها العسكري بأي وقت لتثبت نفوذها دون أي مساعدة. ثانياً تأتي القوة الاقتصادية، والتي تأتي من القاعدة الاقتصادية للدولة لتكون قادرة على التحكم باقتصاد العالم. وثالثاً القوة الحضارية، إذ يجب على الدولة أن يكون لديها حضارة عريقة وجذور قديمة تسير عليها لبقية السنوات. أما رابعاً فتأتي القوة الثقافية، والتي يمكن أن تسمى من القوى الناعمة للدولة، التي من خلالها يمكن أن تمد نفوذها وأفكارها لبقية أنحاء العالم. وخامساً القوة الاجتماعية، والتي يمكن أن تلخص برضاً شعبي كامل عن أوضاع الدولة. ومن أهم العوامل اتساع رقعة الدولة، والتي بدورها تجعلها دولة غنية بالموارد. كلما اتسعت تم السيطرة والتحكم، إذ يجب أن تكون قادرة على فرض سيطرتها بسهولة. وأخيراً العمران، والذي منذ أن ظهر مصطلح الدولة كان الأساس لقيامها. فلا دولة بدون عمران، ولا عمران بدون دولة قوية. عوامل يمكن أن توصف اليوم بالبديهية، لكنها قبل مئات السنين كانت صعبة ومستحيلة، في عالم يتقاتل فيه البشر بالسيف والرمح، وموارده لم تكتشف كلها بعد. ومع ذلك كان التاريخ مليئا بالدول العظمى. فمن كان السباق؟ ومن هن الدول العظمى عبر التاريخ؟ البدايات لظهور الدول العظمى أو القوى العظمى كان من الإمبراطورية الفارسية، والتي تشكلت في البداية من مجموعة من القبائل شبه البدوية في الهضبة الإيرانية. ومع وصول قورش الكبير لزعامتهم بدأ بهزيمة الممالك المجاورة لهم، منها ممالك ميديا وليديا وبابل، ليضمهم جميعا تحت حكمه ويؤسس الإمبراطورية الفارسية الأولى، وذلك عام 550 قبل الميلاد. وأصبحت هذه الإمبراطورية في ظل حكمه أول قوة عظمى في العالم. توحدت تحت حكمها 3 مواقع مهمة من مواقع الحضارة الإنسانية الباكرة في العالم القديم، وهي بلاد الرافدين، ووادي النيل في مصر، ووادي السند في الهند. امتدت الإمبراطورية الفارسية في ذروة مجدها تحت حكم داريوس العظيم من شبه جزيرة البلقان في أوروبا إلى وادي نهر السند في شمال غرب الهند وجنوبا إلى مصر. والفرس هم أول من بنى طرقا منتظمة
وصلت قارات آسيا وأوروبا وأفريقيا، وبنوا غيرها العديد من الطرق الجديدة، وطوروا أول خدمة بريدية في العالم، ما جعلهم أول دولة عظمى في التاريخ. ومن بين الدول العظمى تاريخياً كانت الإمبراطورية الرومانية التي تأسست في مدينة روما الإيطالية، والتي انطلقت بشكل صغير من حيث المساحة، ثم اتسعت تدريجياً لتكون واحدة من أكثر الإمبراطوريات مساحة في العالم، وضمت حينها امتيازاً قوياً في القوة البحرية والبرية، ووسعت من علاقاتها التجارية حول العالم رغم هجماتها بهدف التوسع أكثر، وبقيت من الدول العظمى حتى انهيارها حتى 476 ميلادي. وفي تاريخ الدول العظمى لم يغب العرب والمسلمون عن المشهد، فكان الظهور الأول للدولة الإسلامية الأولى، والتي كانت في عهد الرسول والخلفاء الراشدين، واكتسبت قوة كبرى بالترابط الداخلي بين الناس، إذ اعتمد النبي مبدأ تحقق المصلحة ودرء المفسدة، ما جعل من الدولة أقوى في عهده وعهد الخلفاء أيضا. جاءت بعد ذلك الدولة الأموية، والتي فعليا غيرت مفهوم الدولة العظمى، إذ بدأت حكمها عام 662 ميلادي، وامتازت بالفتوحات الكثيرة شرقا وغربا، حتى وصلت حدودها للأندلس على يد طارق بن زياد. كما باتت الدعوة الإسلامية في عهدها دعوة عالمية بفضل السياسة التي اتبعها الأمويون بشكل عام، وشهدت الدولة حينها نهضة عمرانية جديدة، وبات هناك نمط خاص بالأمويين لا يزال حاضرا حتى اليوم. فقد غيرت الدولة الأموية مصطلح الدولة العظمى بإدخالها السياسة والعمران لفرض قوتها ونفوذها. أما عن ثالث دول الخلافة الإسلامية وهي الدولة العباسية، فقد شهدت هي الأخرى مجدا وقوى كبرى، وعاشت العهد الذهبي في عهد الخليفة هارون الرشيد، الذي ركز على النهضة المجتمعية والإصلاحات الداخلية. فبات الرضا الداخلي عامل قوة للدولة. يضاف لتلك الدول الدولة العثمانية، والتي تأسست على يد عثمان بن أرطغرل، وقد بلغت ذروة مجدها وقوتها في القرنين السادس عشر والسابع عشر الميلاديين، فامتد نفوذها لتشمل بسيطرتها مساحات واسعة من قارات العالم القديم، أوروبا وآسيا وأفريقيا. شهد العالم بعد ذلك ظهور قوى جديدة وكبرى خصوصا في الغرب، إذ تفوقت بريطانيا أو المملكة المتحدة على الجميع، وباتت تضم أراضي تبعد عنها آلاف الكيلومترات. ويمكن القول أن بريطانيا كانت دولة قامت على أنقاض الإمبراطورية الرومانية، والوريث لها بعد الانهيار، إذ اهتمت بالإنتاج الصناعي والقوى العسكرية والسياسية عالميا، واستمر وضعها بالنفوذ حتى القرن التاسع عشر وبدايات القرن العشرين، إذ اندلعت الحرب العالمية الثانية وغيرت مشهد الزعامة في العالم. فمع نهاية الحرب ظهر قطبان الأول هو الاتحاد السوفيتي، الذي قام على أنقاض القيصرية الروسية، وملك جيشا مرعبا واقتصادا ليس بالهين. أما الثاني فكانت الولايات المتحدة الأمريكية، التي خرجت منتصرة في الحرب العالمية الثانية، وفي ذات الوقت صاحبة نفوذ عالمي وقوة عسكرية هائلة مكنتها من الغزو والتدخل أينما أرادت. فقد تصادم الطرفان في الحرب الباردة، والتي أفضت لانتصار واشنطن وهزيمة موسكو، لتحصل حينها الولايات المتحدة على اسم الدولة العظمى، وباتت هي القطب الأكبر في العالم كله. لكن اليوم لم يعد المشهد يقتصر على السيطرة ولا كل العوامل التي تحدثنا عنها في السابق، ففي عالم تحكمه الأرقام والنفوذ والتطور، بات الأمر يستند لعوامل مختلفة عن السابق، أو يمكن أن يختصر بعوامل معينة، وتلك العوامل ستؤدي بنا للقول أن العديد من الدول قادمة لتكون من الدول العظمى. فكيف تصنف الدول العظمى اليوم؟ ومن من الدول آت لذلك التصنيف؟ تغير المشهد كثيرا، وبات العالم أسرع بكثير عن السابق، فبدلا من أن تكون الدولة تمتد من الشرق إلى الغرب لتكون عظمى،
باتت بحاجة نفوذ وقوة مختلفة لتكون عظمى. الولايات المتحدة الأمريكية أكبر مثال حي حاليا عن الدول العظمى، فقد اكتسبت ذلك الاسم من بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، وكانت تعتمد بشكل رئيس على قوة جيشها الضارب في كل مكان، فإذا عجزت عن مد نفوذها بالسلم أطلقت جيشها لذات الهدف، مع قوة اقتصادية كبيرة قادرة على التحكم بكل اقتصاد العالم بقرار واحد، بالإضافة لاستقرار السلطة في البيت الأبيض. فعلى الرغم من كون الرئيس الأمريكي يتغير كل 4 سنوات، لكن مبادئ السلطة والثقة بين الشعب والحكومة ثابتة دائما، الأمر الذي يعطي الثاني القوة الأكبر للتحرك واتخاذ القرارات، وفي ذات الوقت المجال الأكبر لفرض نفوذ الدولة. يمكن القول أن واشنطن منذ صعودها غيرت مفهوم الدول العظمى، وفي ذات الوقت وضعت قواعد ثابتة لذلك المصطلح يمكن أن تسمى بثالوث الدول العظمى. ذلك الثالوث لا يشبه الثالوث النووي، لكنه في الواقع مرعب أكثر منه لبقية الدول المنافسة، ويتكون بشكل أساسي من 3 كلمات هي القوة، السلطة، المال. القوة المتمثلة بقوة جيش تلك الدولة وحجم قدراته على دخول دولة جديدة أو حتى احتلالها، بالإضافة لقدرته على حماية الدولة وجميع الأراضي التابعة لها دائما. السلطة فتأتي من كون مركز القرار مستقر على الرغم من التغييرات، ولا يتأثر بالتغييرات العالمية أو الموجات التي تجتاح العالم مثل الثورات أو الانقلابات بشكل عام. المال والذي يتجسد في الاقتصاد القوي للدولة وقدرته المالية على مساعدة بعض الدول أو حتى دعم جهات معينة لتنفيذ أجندتها. عوامل غيرتها واشنطن خلال صعودها منحتها القوة، لكنها اليوم قد تعيدها لنقطة الصفر، والسبب أن تلك العوامل قد تصبح تباعا لدى العديد من الدول. في الواقع واليوم يوجد العديد من الدول العظمى الناشئة تأتي على رأسها الصين التي تمتلك جيشا قويا، بالإضافة لسلطة ثابتة بيد حزب واحد لا يتغير، وأخيرا لديها اقتصاد قوي للغاية وقد يتصدر العالم في السنوات القادمة. ذات الأمر في روسيا، لكنها في الواقع تعاني من ثغرة واحدة، وهي اعتماد اقتصادها بشكل كامل على مواردها الطبيعية مثل النفط. ألمانيا هي الأخرى بقوتها الصناعية، قد تكون مؤهلة لتلك المرتبة في حال قررت تطوير جيشها، مع وجود سلطة ديناميكية لديها لا تتأثر بمحيطها. وفي الشرق الأوسط فالكفة الأقوى تذهب للمملكة العربية السعودية، والتي يمكن القول أنها تملك جميع العوامل وبقوة، فلديها جيشا قويا عربيا وعالميا ولا يزال يتطور أكثر وأكثر، وسلطة ثابتة وقوية تتمثل بالعائلة الحاكمة من آل سعود، بالإضافة لاقتصادها الغني والقوي والذي بات اليوم يعتمد على عدة ركائز غير النفط، ما يعني أنها قادرة وبقوة لتكون من الدول العظمى. ويمكن القول أنها تلعب هذا الدور حاليا، لكن على مستوى المنطقة، بانتظار قوة أكبر ونفوذ أوسع سيصل حتما للمملكة. فهل سنشهد دولا عظمى متعددة، أم ستبقى واشنطن تسيطر على المشهد؟